في الديزاين للكلوزد فيد ووتر هيتر هو بالظبط زيه زي الستيم كوندنسر، بس الستيم كوندنسر كان الفانكشن بتاعته هو ايه؟ هو تكثيف بخار، تكثيف بخار، مش كده؟ مش تسخين ميه، تكثيف بخار بواسطه كولينج ووتر. انما الكلوزد فيد ووتر هيتر الفانكشن بتاعته ايه بقى؟ هو تسخين ميه، تسخين ميه اللي هي الميه بتاعت الدايره اللي هي الفيد ووتر، بواسطه ايه؟ بواسطه تكثيف بخار اللي هو الاكستراكتد ستيم او البليدنج ستيم للكلوز فيد ووتر هيتر. يبقى كلوز فيد ووتر هيتر داخل له بخار، البخار ده طبعا درجه حرارته اعلى من الميه، فالميه ماشيه جوه المواسير فبتتكثف، فبيكثف حوالين المواسير من الخارج وينزل كوندنسيت والميه تسخن وتطلع ميه اسخن. الميه اللي ماشيه جوه المواسير ميه ديستيلد ووتر، ميه مقطره، ديستيلد ووتر ميه مقطره بتاعه الدايره لانها جزء من الدايره. فيبقى الام دوت بليدنج ستيم وبداخل ب اتش ستيم، وخارج ام دوت بليدنج ستيم ب اتش ايه؟ ب اتش ووتر اوت، او بتي ووتر اوت، او بتي اف حسب الايه؟ حسب ما احنا بنشوف التصميم اللي احنا عايزينه. في الغالب بتبقى اتش اف والتي هنا تي اف عند البريشر، او اقل منها باقل من التي اف بفيو ديجري، وداخل بان تي فيد ووتر ان، وخارج بتي في تي فيد ووتر اوت، او اتش فيد ووتر اي اوت. وام دوت فيد ووتر طبعا لها قيمه بتبقى في الدايره، ماهيش مشكلتنا دلوقتي لان احنا بنعمل تصميم لهذا الجزء لوحده. فبنقول كيو اللي هي بتاعتنا بتاعت الهوت، كيو هوت بقى بيساوي ام دوت بليدنج، نسميها كيو اتش ام دوت بليدنج. كيو اتش بيساوي ام دوت بليدنج في اتش ستيم ناقص اتش ايه؟ اتش ووتر اللي خارج. اتش ستيم ناقص اتش ووتر اللي خارج بالتاكيد لازم يخرج اتش ووتر، يساوي ام دوت فيد ووتر في سي بي فيد ووتر في تي فيد ووتر اوت ناقص تي فيد ووتر ان. ماشي؟ او السي بي في تي هي ايه؟ انصالبي زي ما احنا ايه؟ زي ما احنا عارفين. وبيساوي يو في اريا مين؟ في دلتا تي يو اللي هو الاوفرول هيت ترانسفير كوفيشنت، لان في كوندنسيشن ايضا على التيوب من بره، وبعدين كوندكشن انسايد في من التيوب خلال السطح من ايه؟ من السطح الخارجي للسطح الداخلي للتيوب، ده الكوندكشن، وكونفكشن انسايد الايه؟ التيوب. يبقى مجموع الكوندنسيشن والكوندكشن والكونفكشن هو الاوفرول هيت ترانسفير كوفيشنت. الاريا مين باي دي مين في ال في ان طبعا زي ما قلنا، والدلتا تي مين هي اللوغاريتميك مين تمبريتشر ديفرنس. ده تكرار طبعا. الام دوت بي اللي هي ام دوت بريدنج ستيم، و زي ما احنا كنا قلنا هناك في الرانكن سايكل ان تي فيد ووتر اوت، ها علاقتها ايه بتي ووتر دهيت؟ في فرق بينهم اللي هو ايه؟ فرق بينهم تيرمينال تمبريتشر ديفرنس، يعني تي ووتر دي اعلى من تي اللي هي تي فيد ووتر اوت بتيرمينال تمبريتشر ديفرنس. دي برضو بتبقى معانا في الحسبان لو ما فيش داتا كافيه، ممكن تكون اكتر من 3 درجات، 5 درجات، 10 درجات، زي ما يكون حسب التصميم بتاع الكوندنسر، بس لو مش مدينها لك يبقى ناخدها ايه؟ 3 درجات. تمام كده. وطبعا منها ممكن اجيب الاتش اضربها ايه؟ التمبريتشر اللي هو الديفرنس ده، هو الفرق ده، هو اضرب الفرق ده في سي بي يديني على طول الايه؟ يديني الانصالبي بتاع الخروج. والتيرمينال تمبريتشر ديفرنس قلناها 3 درجات. اما الدوت بتاعت الميه رويو ايه في ان زي اللي فاتت بالظبط، رويو ايه في ان. الاي باي على 4 دي انر سكوير، والان نمبر اوف تيوبس بير ايه؟ بير باس، نمبر اوف تيوبس بير باس. نزود بير باس علشان ايه؟ احنا يعني في الغالب بناخد ام بواحد، بس برضو لو حطينا اللي هو نمبر اوف تيوب بير باس يبقى ايه؟ يبقى احسن، يبقى كلمة بير باس عشان تبقى معانا موجودة باستمرار. نمبر اوف تيوب، نمبر اوف تيوبس بير ايه؟ باص. ماشي طيب. بعد كده الاريا مين بيساوي باي دي مين في ال في ان في ام. الام بنمبر اوف باسز، نمبر اوف باسز، نمبر اوف باسز عدد الايه؟ المسارات اللي هي نمبر اوف باسز، عدد المسارات. والدلتا تي مين لوغاريتميك مين تمبريتشر ديفرنس، لوغاريتميك مين تمبريتشر ديفرنس. دلتا تي واحد ناقص دلتا تي 2 على لين دلتا تي 1 على دلتا تي 2. التي هنا ساتوريشن ات بليدنج بريشر للفيد ووتر هيتر،
والتي فيد ووتر اوت بتبقى اقل من التي ساتوريشن دي بتيرمينال تمبريتشر ديفرنس لو هي عندنا. لو ما هياش عندنا ونعرف نجيبها من حته ثانيه يبقى زي الفل. يبقى دلتا تي 2 هي التيرمينال تمبريتشر ديفرنس زي ما قلنا، ودلتا تي 1 هي تي ساتوريشن ناقص تي فيد ووتر ايه، تي ساتوريشن ناقص تي فيد ووتر ان. ومن هنا ممكن يبقى على طول ايه، يبقى جاهزين ان احنا نحل المتساويه اللي هي المتساويه اللي هي كيو ده المتساويه بتاعه كيو ديت اهي، الكيو بتاعه الايه الكلوزد فيد ووتر هيتر. المتساويه دي اقدر احلها متساويه يعني ايه، اكتر من ايه، اكتر من معادله. نشوف مثال بنقول ايه برضو عندنا ليه موديفايد رانكن سايكل، مساله كبيره مساله كبيره برضو. بنقول موديفايد رانكن سايكل 200 طن بير اور اوف ستيم عند 90 بار و400 درجه، اكسباند ان هاي بريشر تيربين up to saturation line زي اللي فات بالظبط. then it reheat to the same maximum temperature and expand in low pressure turbine up to 1/10 بار. البليدنج ستيم عند 3 بار للايه للكلوزد فيد ووتر هيتر، وعند 1 بار للاوبن فيد ووتر هيتر. Draw surface condenser in detail, find the mass flow rate of cooling water for steam condenser if temperature rise بتاع cooling water 10 درجات. بعد كده اللي احنا عايزين نركز عليها design a closed feed water heater. يبقى اللي في الاول ده مش مشكلتنا دلوقتي، انما مشكلتنا اللي هو design a closed feed water heater. Find its length والايه والنمبر اوف tubes if the overall heat transfer coefficient نص كيلو وات على المتر سكوير درجه. 500 واط على المتر سكوير درجه يعني نص كيلو وات على المتر سكوير درجه. تيوب دايمتر 2024 يبقى دي انر ودي اوتر. ووتر فيلوسيتي انسايد كلوزد فيد ووتر هيتر تيوب كان ربع متر بير سكند. تيرمينال تمبريتشر ديفرنس 3 درجات، ونمبر اوف باسز هنا 4 مديهولي، نمبر اوف باسز 4. طبعا الرسم ممكن نجيبه من المحاضرات، والداتا اللي عندنا ديت ممكن احل بيها. اللي انا عايز اوصل له هو كيو بتاعه الايه الكلوزد فيد ووتر هيتر. فعشان اجيب الكيو بتاعه الكلوزد فيد ووتر هيتر لازم احل الحدوته دي كلها، علشان ايه اقول ام الكلوز بتاع الفيد ووتر هيتر ام دوت سيم في واي 1 في اتش 4 ناقص اتش ايه ناقص اتش 11. تمام كده، ام دوت سيم في اتش 4 ناقص اتش 11 اهي. تعالى بص بقى الرسمه، رسمه رانكن سايكل عاديه. نقطه واحد، نطلع برضو الداتا ونديك فكره عنها برضو بسرعه كده. نقطه واحد كانت كام؟ كانت البريشر 90 بار و400 درجه. نزلنا للساتوريشن لاين وعملنا ريهيت، وعملنا ريهيت ونزلنا رأسي لغايه ضغط 1/10 بار. نقطة 4 عند 4 عند نقطة 4 عند 3 بار، واللي هو البليدنج الكلوز فيد ووتر هيتر اللي احنا عايزينها، ونقطة 5 عند 1 بار. طبعا بكمل الرسمة وبحسب الاتشات بنفس الطريقة اللي احنا اتعلمناها، ولكن بجيب على القد. طبعا هنا في المسألة كان طالب مطالب تانية، فهو علشان يجيب مثلا كيو بتاع الكوندنسر فلازم يجيب واي 1 وواي 2، علشان يجيب ام دوت كولينج ووتر لازم يجيب واي 1 وواي 2 اللي هي لو التمبريتشر رايز مثلا 10 درجات زي ما قال، فكده هجيب واي 1 وواي 2 لازم في هذه المسألة. يبقى نجيب كل النقط اللي هي المطلوبة في الاتشات، ونعمل الهيت بالانس للاوبن وللكلوزد فيد ووتر هيتر. طبعا نعمل الكلوز الاول عشان نجيب واي 1، وبعدين نعمل الاوبن عشان نجيب واي 2، ونحسب اي حاجه هو طالبها في المساله. انما لو هو طالب ديزاين بتاع الكوندنسر فقط، سوري الديزاين بتاع كلوزد فيد ووتر فقط، فكنت بجيب واي 1 بس. ليه؟ لان واي 1 انا مش محتاج غيرها، واي 1 بس اللي هي واي 1 في اتش 4 ناقص اتش 11 ده اللي انا محتاج. يبقى في ديزاين بتاع كلوز فيد ووتر هيتر كنت هجيب واي 1 بس اللي هي اللي انا معلم عليها دي، انما انا جبت هنا واي 2 عشان كان عايز يجيب ام دوت كولينج ووتر للايه للكوندنسر. فلازم يكون ام دوت ستيم في 1 ناقص واي 1 ناقص واي 2 في اتش 6 ناقص 7 يساوي ام دوت كولينج ووتر سي بي كولينج ووتر دلتا تي كولينج ووتر. طبعا اللي هي الحته ده اهي اللي هي 1 ناقص واي 1 ناقص واي 2 في اتش 6 ناقص اتش 7 ده الكيو ريجكت في الكوندنسر يساوي ام دوت كولينج ووتر سي بي كولينج ووتر دلتا تي كولينج ووتر. يبقى ديت جابها كده من باب السكه كده عشان ايه؟ عشان تبقى المساله شامله كامله.
انما من اول الحته دي كده، من اول الحته دي ننزل كده بالسهم بتاعنا، من اول كيو بتاع الكلوز فيد ووتر هيتر دهيت، بس مساله تصميم عاديه خالص خالص خالص. يساوي ام دوت ستيم في واي 1 في اتش 4 ناقص اتش ايه ناقص اتش 11. ام دوت ستيم 200 في 1000 على 3600، يعني 200 على 3.6 في واي 1 اللي هي 5 من 1000 في اتش 4 ناقص اتش 11. جبت الايه اللي هي الكيلو وات اللي هي 6389 كيلو وات. دي بتساوي ام دوت ستيم في 1 ناقص واي 1 في اتش 12 ناقص اتش 10. ما خلي بالك الكولينج ووتر بتاعها ما هياش ميه من النهر، لا ده ميه من الدايره نفسها اللي هي كانت عند نقطه 10 بقت ايه بقت ايه بقت 12، نقطه 10 بقت ايه بقت 12، نقطه 10 بقت ايه بقت 12 اهي، نقطه 10 بقت ايه 12، 10 سخنت بقت 12، 10 سخنت بقت 12. يبقى ما انساش ان ده برضو بيفرق معايا غير الايه غير اللي هو الكوندنسر. يبقى ميه التبريد هنا هي ميه مقطره من الدايره نفسها بتسخن، والهدف منها ان انا ايه اسخن. يبقى ديت ام دوت السين في 1 ناقص واي 1، ديت الام دوت بتاعت الايه بتاعت الميه بتاعتي. وطبعا لو حطيت المعادله بالمنظر ده هتطلع الايه الرو يو ايه في ان، يبقى ان هي اللي ايه اللي ناقصه فقط اهي، ان هي اللي ناقصه بس، اروح حاسب الايه حاسب الان. ام دوت سين في 1 ناقص واي 1 خلاص مش محتاج ان انا احسبها من فوق، لان انا اصلا كنت حاسب الام دوت، كنت حاسب الواي 1 من فوق هنا من الهيت بالانس، وبعد ما حسبت واي 1 عوضت في واحده منهم، فطبعا لو رجعت تاني هتطلع نفس الايه القيمه، مفيش اي مشكله. فكده يبقى على طول باخد ان ام دوت سين في 1 ناقص واي هي ام دوت بتاعه الميه اللي هي للازمه للكلوز فيد ووتر هيتر، لتكثيف البخار في الكلوز فيد ووتر هيتر. رحت جايب ان، طلعت ان ب 670 تيوب. يبقى جبت ان خلاص. بعد ما جبت ان بقول ان كيو بيساوي يو في ايه في دلتا تي مين. الدلتا تي مين عايز احسبها. الدلتا تي مين هنا انا عامل البريدنج ستيم عندي 3 بار، فعندي 3 بار هروح رايح قاري من التيبل بتاعي الايه ال3 بار، هروح رايح قاري ال 133 ونص اللي هي التي اف اهي 133 ونص، يبقى التي اف 133 ونص. طيب التيرمينال تمبريتشر ديفرنس 3 درجات اما عارفين، يبقى ديت اللي هو 4 11 ديت 133 ونص، يبقى الفرق بتاع الخروج ده 3 درجات. طيب وهنا اللي هي تي 10 ابص بقى، يبقى دلتا تي مين دلتا تي 1 ناقص دلتا تي 2 على لين دلتا تي 1 على دلتا تي 2. ايوه دلتا تي 1 يساوي تي ساتوريشن ناقص تي 10. طب وتي 10 بيساوي ايه؟ مانيش عارفها تي 10 بس عارف اتش 10. طب ما اتش 10 اللي انت عارفها ديت لو قسمتها على سي بي يطلع لك تي 10، يبقى تي 10 هي بيساوي اتش 10 على سي بي، مش اتش 10 احنا جبناها، مش احنا جبنا كل الايه جبنا كل الداتا ديت، عارف اتش 10 بيساوي ايه؟ اتش 9 زائد في دلتا بي، بترفع من ضغط 1 بار لضغط 90، يبقى 1 من 10 اهي اتش 10 يساوي اتش 9 زائد 1 من 10 في 90 ناقص 1، يبقى 425 و9 من 10، 495 وايه 495 و 425 وايه و9 من 10. يبقى اتش 10 موجوده، اروح قاسم اتش 10 على ايه سي بي، اروح مطلع اتش 10 على سي بي، اروح مطلع تي 10. دلتا تي 1 يساوي 133 ونص ناقص 133 ونص تي ساتوريشن ناقص تي ايه تي ساتوريشن ناقص تي 10 اللي هي تي فيد ووتر ان، تي فيد ووتر ان اللي هي 101 وايه 101 و4 من 10 تطلع 32. دلتا تي 2 هي التيرمينال تمبريتشر ديفرنس على طول، هي التيرمينال تمبريتشر ديفرنس على طول، هي الثلاث ايه 3 درجات. يبقى دلتا تي مين يساوي دلتا تي 1 ناقص دلتا تي 2 على لين دلتا تي 1 على دلتا تي 2. جبت دلتا تي مين. كيو كوندنسر بيساوي يو في ايه في دلتا تي مين، مفيش ناقص غير ايه اللي هي الاريا مين، والدلتا تي مين موجوده عندي، يبقى الاريا مين جبناها اللي هي 1041 متر سكوير. الاريا مين بيساوي باي دي مين في ال في ان، باي دي مين في ال في ان، باي دي مين في ال في ان في ام. الام مديها لي المره دي، خلي بالك الام مديها لي المره دي كام 4، ما انساش كده وانا حافظ على طول انها ايه انها بواحد، لا احط ايه احطها بايه ب4. طب وان انا جبتها فوق بكام ب 670، نطلع فوق نبص
كانت ب 670 ان اهي 670 اهي ان اهي ب 670. يبقى اروح حاطط الان ب 670 والام ب 4، تطلع معايا الايه اللينس بتاع الكوندنسر اللي هو 5.62 من المتر. كده يبقى حسبنا الطول اللي هو اللينس مش بتاع الكوندنسر، معلش، اللينس بتاع الايه كلوزد فيد ووتر هيتر 5.62 من المتر. يبقى كده جبنا الاريا مين، وجبنا اللينس، وجبنا